الشعب الجزائري بوحول هذا الفوز الطائف العظيم، وأهني جيش الوطن الشعبي والسلك العام بأطيافه ورئيس الدائرة وولي الولاية وكل السلطات المحلية والشعب العظيم الذي ناضل هذا البطل من أجله. ولا أطيل على المستمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. نبكيك ونبكيك ونبكيك أيها القائد، كفاك فخرا بلقب وباسم الله بهما قد سماك، وكفاك يمينا وكفاك يمينا قسمته حفاظا على الدم والأرواح، فاستجاب الله بهما لنداك، ضحيت بالنفس والنفيس فاخترت النصر والشهادة فلباك، فزت بالاثنين معا فعصبت عصفورين بحجر واحد فأعطاك، كفاك شهيدا وشهادة من شعبك، فالعسكري الصامد لن يبكي في الجد أبدا، ولن يبكي إلا على رجل في مستواك، قرست فينا حب الوطن واسمك، فنحن سائرون بالعز وراك، ننظر إلى العين واهنأ في نومك، ننظر إلى العين واهنأ في نومك، والخلد في الجنان مثواك، فنحن كلنا صالح، فنحن كلنا صالح وصالح ابنتك، والجزائر أمنا شاهدة وشاهدة لنسعك. خبر عاجل زعل قيل هول، ومع البكرة زاد هوى رمحاني، جبت مجروح بجروحين قبل كون عاود، وهذا الجروح كبير دم كساني، أصماطت عني القهوة والمقعد، مرة شينا ما شربتش فنجاني، ما صدقت قالي قلت له عاود، ذا قايد كان راح وخلاني، صبحة سودة ظلها جاني بارد، وضرك الحزن عمقي على الأوطاني، مكوانا نبكو على هذا السيد، ونديرو حداد والحزن كواني، دنكس يا علم، دنكس يا علم وارواح مهود، ويا رمز الشهيد وانت عنواني، يرفرف في الهوى وبالعزة صامد، وما تهبط عدوك والله نصراني، بالواجب تقوم عملك محدد، ورسمك الشهيد وعمرك الوالي، خوض معركات يا هذا القايد مهمك لا حر لا برد ثاني، تعطي في دروس زينة وتفيد للقادة والجيش، ترفع للمعالي دافعك للشعب في أصلك جديد، وحميد الحدود عسكر ومداني، 9 أشهر مخاض صعبة في الموعد، وجانا للمولود أمر الرحمن، قطعت الطريق عين طامع مرصد، أتفجر وبركان وسكن دخلاني، سمى سامك أهل بيع وطنك أرض الجد، وصبر عنك ضر